سلام، إن شاء الله تكونوا طيبين. طيب، أول شيء أنا استخدمت برنامج كينوت للتصميم، غالبا يكون محمل أوريدي على أجهزة الآيفون أو الآيباد. ممكن تستخدم الباوربوينت إذا ما في. حطيت إنشاء عرض جديد واخترت العرض الكلاسيك الأبيض الفاضي، اتأكدت من قياسات الشريحة وتكون 3:4. رحت عند علامة الزايد وأضفت مربع جديد، وده مبدئيا حيكون الغلاف الأجندة. إن شاء الله حتفهم فكرتي شوية. نسخت نفس المربع ولصقته عليه وخليته بدون تعبئة، واحتفظت بالحدود حقتها وخليتها متقطعة وصغرتها شوية بس عشان يبان كأنه الغلاف هذا مخيط. بعدها برضو رحت لعلامة الزائد اللي هي إضافة، وحملت صورة من الألبوم. هذه الصورة حملتها من النت، اللي هي عبارة عن السيت تبع الدفاتر. كتبت في جوجل بلانر رينجز PNG، حملتها بدي الصيغة عشان الخلفية حقتها تكون شفافة وسهل إنه نصممها. حطيتها في الطرف زي الدفاتر، وبرضو حملت هذا الفريم. حطيتها بصيغة برضو PNG عشان زي ما قلنا خلفيتها تكون شفافة ونقدر نصمم بيها. طبعا انتوا تقدروا تحطوا صور على كيفكم. بعدها أضفت شكل مربع، هخليه كأنه الفواصل أو المؤشر اللي كده يكون خارج من الدفتر. إن شاء الله تكون فهمتوا قصدي. هخلي فاصل أو مؤشر لكل شهر، هخلي كل شهر بتدرج مختلف من نفس اللون تقريبا. يعني هستخدم ده اللون اللي هو العناب الموف وبدرجات مختلفة لكل شهر. طيب، بس سويت 4 شهور، هي سبتمبر أكتوبر نوفمبر ديسمبر، الشهور حق الترم الأول. وقلت بعدين يعني إن شاء الله على السنة الجديدة أسوي واحدة ثانية. لما نضغط على المربع في خيارات، ممكن نضيف ظل عشان يبين يعني منظر جمالي أكتر، يبين كأنه البلانر محطوط على مكتب وفيها ظل. كمان ممكن نغير الترتيب بحيث إنه نخلي هذه المربعات تحت الغلاف. هنا أنا بس كنت بعدل إعدادات الكاميرا بس عشان الألوان ما كانت مرة واضحة، يمكن دحين أوضح أكثر. نسخت نفس الشريحة وألصقتها عشان يكون أسهل لي. دحين حنبدأ بأول صفحة اللي هي بعد الغلاف، تقريبا حتكون تاني شريحة يعني إن شاء الله فاهميني. حشيل الفريم اللي كنت حطته في الغلاف وحخليها في النص بس مربع أبيض على أساس إنها الورقة يعني، وحخلي دي الصفحة تبع الأهداف. أضفت ده المربع وحخليه بلا تعبئة، بس حشتغل على إطار المربع وحكتب زي الشرطات الكتيرة على أساس إنها سطور يعني في ده المربع، حخليها جوتها. بعدها حطيت إضافة نص وكتبت كلمة جولز، كتبتها مرتين وبخطين مختلفين ولونين مختلفين، خليتها تحت بعض يعني قلك حركة وكذا. بعد ما خلصنا من صفحة الأهداف برضو نسخت نفس الشريحة وألصقتها تاني. دحين صرنا في الشريحة الثالثة واللي هي تعتبر تاني صفحة بعد الغلاف. وطبعا فضلت الصفحة، خليت بس ورقة بيضة. هنا حكتب كلمة جوز، حكتب بدالها سبتمبر اللي هو الشهر، وحخلي لونها تقريبا نفس لون الفاصل اللي هو ده اللون العنابي. هنا أخذت لي بريك وسويت لي شوية قهوة باردة ورجعت لكم تاني. المهم حنكمل على نفس الصفحة حقت الشهر اللي هو سبتمبر. زي ما قلت لكم كتبت الاسم وغيرت اللون على حسب شكل الفاصل. دي الصفحة حخليها تقويم لشهر سبتمبر، بحيث انه اكتب فيها مواعيد الاشياء المهمة، اجتماعات، حفلة، جمعة، مناسبة، تسليم واجب او اختبار. فاضفت جدول ب7 عواميد حقت الايام و5 صفوف على حسب عدد اسابيع الشهر. حطيت إضافة نص وكتبت الأيام. بعدها برضو أضافة نص، حطيت التواريخ على الأيام. طبعا نسقتها على حسب الألوان حقت الغلاف عندي. حطيت التواريخ على الأيام هنا في نفس الجدول. دورت كالندر من النت عشان أعرف أول يوم سبتمبر حيكون يوم إيش. على ذا الأساس كملت باقي الأيام.
بعدها نسخ لصق نسخ لصق نسخ لصق ألين ما يزبط الوضع. وكده خلصنا من صفحة التخطيط الشهري. دحين تيجي للتخطيط الأسبوع اليومي. نسخت نفس الشريحة اللي فوق وثقتها وحذفت ذاك الجدول، خليت بس كلمة سبتمبر موجودة. حطيت جدول جديد فيه 8 عواميد اللي هي 7 عواميد على حسب أيام الأسبوع، والعمود الثامن للكتابة نفس الشيء. حطيت 25 صف، 24 صف عشان عدد ساعات اليوم 24 ساعة، وخليت برضو واحد زايد عشان الكتابة عليه. بعدين رحت كتبت عليها الأيام، في نفس الوقت كتبت عليها الساعات. طبعا هذه الصفحة بالنسبة لي مرة مهمة، أقسم كل شغل اليوم عليها على الساعات يعني اللي عندي. مثلا الساعة 2 يوم الأحد، اليوم يوم الأحد بسوي كده، والساعة 4 يوم الثلاث بسوي كده، فمرة مهمة دي الصفحة بالنسبة لي. دحين نبدأ بصفحة المهام اللي هي تو ليست. نروح لآخر صفحة برضو ننسخ سلايد ونفضيه، بس نخلي اسم الشهر. هنا أضفت مربع نص وحطيت شرطات على أساس إنها سطور، وأضفت رموز. كنت بدور على مربعات فاضية كده عشان أعمل لها تشيك بس ما لقيت، حطيت دي الأشكال اللي هي زي الصح، وقلت خلاص المهمة اللي خلصها أشخط عليها. التو ليست تقريبا استخدمها كل يوم، تشبه التنظيم اليومي للصفحة اللي قبل، بس هناك محددة كل شغلة بساعة معينة، يعني منظم أكتر. هنا قررت فجأة أغير الخلفية حقت البلانر عشان وخليها لونها غامق، يعني عشان يبان أكتر الألوان بالشكل. طيب كده خلصنا شهر سبتمبر، وحسوي أكتوبر ونوفمبر وديسمبر نفس الشيء. زي ما انتوا شايفين آخر خطوة بعد ما نخلص حنربط الفواصل بالشريحة عشان لما نضغط عليها ودينا صفحة الشهر اللي نبغاه. هنا ضغطت على الفواصل أو المؤشر اللي حطيته وربطته بعدين بالشريحة، حطيت ربط بعدين ربط بالشريحة، وحطيت رقم الشريحة مثلا اللي فيها شهر سبتمبر، وبعدها المربع والفاصل اللي تحته برضو ربطته بالشريحة حق شهر أكتوبر، والبقية نفس الشيء. وتأكدت إني عملت ربط في كل الصفحات اللي فيها فواصل. آخر شيء عملت تسطيب بصيغة الPDF وارسلته على برنامج نوتابيليتي. في كمان تزبط بجود نوت، كلها يعني برامج النوت هذه تزبط معاها. وبس هنا جربتها قدامكم زبطت معانا، ونقدر نكتب عليها ونمسح ونغير على كيفنا وننسخ أي شيء نبغاه. وبس مادام وصلتوا لهنا يعني عجبكم الفيديو أكيد، فحطوا لي لايك وبالمرة اعملوا سبسكرايب بليز، وشكرا على الدعم.